السلام عليكم. معكم قناة شهوة الجدة ونصائح مفيدة. غادي نكمل معكم اليوم تتمة الإصلاحات في السكن الاقتصادي. غادي نوريكم التغيير اللي درت في المراح وفي البيوت ديال القبص. بعد ما خرج القباص انا جيت باش نصور لكم التغيير اللي درت في المريح وفي الصالة كوزينة. هذا الباب يلا دابا سالو القباصه. انا غنوريكم المريح الصغيور اللي عندي. ها هو ها القبص اللي درت فيه ساب فيه زويقه بلديه. ها هو غدور فيه لي سبوت واللاد. هذا المريح. هذا الباب هذا الباب انا مغلفاه. هانتي القباصه كيطيحوا القبص باش ما يعمرش. وهذا انا قلت لكم المريح هو هذا. ها هي الكريسه صغيره. انا دابا غنوريكم الكولوار. هذا هو الكولوار. ها هو درت فيه دي لوزونج 3 غنجيو فيه غير لي سبوت. دابا غندخل معكم للشامبر الاولى. ها هي كي قلت لكم انا غندير فيها غير الكورنيزه. كيقول القباص الكورنيزه هي ديك الحاشيه اللي كتكون في الجناب صافي، هي اللي درت، ما زدتش شي حاجه اخرى. الكورنيزه دايره ديك الحاشيه، حيت هما اصلا دايرينها في واحد البيت. انا غنوريها لكم. انا درت خوتها باش ما نحيدهاش ونزيد عليا ثاني بزاف، خليتها ودرتها في لي دو شامبر الاخرين. هذه هي الشامبر الاولى. على الشامبر الثانيه هذه هي اللي كانت فيها الكورنيزه، هما دايرينها. فاش خديتها من عندهم هما ديجا مدورين بها هذيك الحاشيه، هي اللي تانا درت بحالها في لي دو شامبر الاخرين. ها هي مع شويه بيضه بزاف ما كتبانش. هذا البيت تاع الدراري ما دوش عليا، راه باقي الدوزان ديال المعلميه وديال داكشي. ها هي حتى هي نفس الشيء، حتى هي ديك الحاشيه دايره في الجناب، غير انا شويه بعدت على الباب وبعدت هنا على حساب البلاكار اللي غيجي. هادي خليتها باش ندير بلاكار وغندير فيه الفوق جوج دفف اكوليس، وغنزيد واحد البلاكار هنا غيجي فوق الدفه، غيجي يتحل ببيبان. دابا انا غنعاود معكم هذا الكولوار. هذا المريح الوسطاني. دابا غندخل معكم للصاله. الصالات هي الزواقه اللي درت. حتى هي فيها لي سبوت وفيها الليد. شد عليها كلها من الوسط. خليت واحد الحاشيه هنا بالنسبه للخاميه او الريدو. هذه هي الصاله. انا غنوريكم الكوزينه دابا.
هذه الكوزينه درت لها فوق بلافون، مازال شويه في البلافون شي 13 سنتيمتر. غندير فيها غادي سبوت، ما نديرش ليد. عاد 3 لي سبوت غيجيو مثلا وحيده هنا وحيده هنا وحيده لهيه صافي. هي اصلا ديجا الشرجم كبير مضوي، باقا ما درتش لها الفايونس. وحده وحده. يلا خرجوا القباصه، داكشي علاش كنصور انايا. يلا جمعت ديك الروينه ديالهم، داك القبص اللي كيكون مشتت وطايح كلو حيدتو صافي، باش نعيط على الزلاج اي مول فايونس يبدا خدام. هادشي اللي كاين صافي. هذه هي الاصلاحات اللي درت انا. هنا وريتكم الصاله كيفاش كانت قبل. هذيك الزواقه هي اللي كانت فيها ملي تسلمنا الشقه، كانت في هذيك الزواقه سامبل دايره بالجناب. ايوا هو هذا انا وريتكم. المراح ما كان فيه والو، انا درت فيها الزويويقه. الكولوار حتى هو ما كان فيه والو، درنا فيه ديك الزواقه ديال لي لوزونج. الصاله غيرنا كيف وريتكم، الزواقه اللي كانت الاولى غيرناها بهاد الزواقه. وفي الحقيقه هاد الزواقه هي اللي دارجه هاد اليام، كتعطي منظر زوين بليد وسبوت دابا انا كنرجع معكم وكنوريكم. اللي بغى تسول على شي حاجه ولا على الاثمنه ما عليكم الا تكتبوا لي دي كومونتير وتسولوني وانا نجاوبكم. هاد لي لوزونج باقي غيدير فيهم لي سبوت. هاد الحاشيه اللي في الغرف باقي شويه اللون ديالها بحال باقي ناصح، ولاني غاديه تبياض مع الشمس. مجرد ما كتضرب فيها الشمس كتبياض، كتغير اللون تاعها. هذا خواتاتي الاصلاحات اللي درت بالنسبه للجبس اللي درت في لي شامبر والكولوار والمريح والصاله. هو هذا بصفه عامه. قبص سامبل ما كيتقامش بزاف، ما كيشدش اليد. بالنسبه ليا عجبتني انا هاد الكورنيزه. كاين عباد الله اللي ما غيبغوهاش، ولاني بالنسبه ليا انا جاتني شي حاجه سامبل، ما بغيتش نخلي البلافون هكاك عريان. من بعد تقدر دوز هي كتغير اللوين، بحال مثلا البيت تاع الدراري ديرها زريقه ولا شويبيه ولا شي لوين، البيت تاع البنات في الغوز ولا شي لوين بالنسبه انثوي. هاد لي لوزونج تا هما يقدروا يتغيروا في اللون، اما انا غنخليهم كلهم بيضين، ومن بعد راه اللي بغى شي حاجه كيغيرها. انا رجعت معكم تاني الصاله. يلا خواتاتي اللي عندها شي سؤال سولني، وما تنسوش عفاكم جيم وابوني وبارطاجيو عفاكم الفيديوهات باش يتنشروا شويه، باش القناه ديالي تزيد شويه لقدام. راه كنشوف ما كاينش لي كومونتير، ما كاينش الدعم. يلا خواتاتي هو